مشاهدي الأفاضل، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. أحييكم في مهل نشرة أخبار المساء من الفضائية الإريترية، استهلها بأبرز العناوين. الرئيس السياسي يستقبل وزير الشؤون الخارجية العماني. تحية 24 من مارس يوم السلة العالمي بأسمر على مستوى الوطن. طلاب المرحلة الثانوية في عصب يقومون بزيارة المواقع التاريخية. محادثات أمريكية روسية بالسعودية بعد نقاش مثمر مع الأوكرانيين. سيناتور مؤيد لترامب يلتقي رئيس وزراء الصين في بكين. الجيش الأسترالي يتسلم منظومة صاروخية أمريكية بعيدة المدى. السلام عليكم ورحمة الله. استقبل الرئيس أفورقي مساء اليوم وزير الشؤون الخارجية العماني الوزير بندر بن حمد البوسعيدي بقاعة دندن. وسلم الوزير بندر رسالة سلطان عمان السلطان هيثم بن طارق التي تتناول تعزيز العلاقات الثنائية ومواضيع إقليمية ودولية ذات اهتمام مشترك. وأشار الرئيس ياس إلى أن العلاقات الإريترية العمانية ذات عمق تاريخي، وإنه من الضروري وجود رابط ورؤية مشتركة حول الأوضاع الإقليمية والدولية. وأكد وزير الخارجية العماني الوزير بندر بن حمد البوسعيدي لوكالة الأنباء الإريترية أنه أجرى لقاء ناجحا بالرئيس ياس أفورقي هادفا للاستفادة والمشاورة مع الرئيس ياس حول الأوضاع الحالية، نظرا إلى خبرته العميقة حول الشؤون الإقليمية والدولية، والتي تحدث فيها بالدفع بالعلاقات الثنائية والشعبية التاريخية بين البلدين على حد سواء نحو آفاق أعلى. حضر اللقاء وزير الشؤون الخارجية الإريتري الوزير عثمان صالح. تم اليوم إحياء 24 من مارس يوم السل العالمي تحت شعار نعم نستطيع أن نتخلص من السل بتنسيق إمكانياتنا وكفاءتنا بخدمات السجون والإصلاح في سنبل. وأوضح قائد خدمة السجون والإصلاح بسنبل الرائد محاري عبد برهان في كلمته: خدمات السجون والإصلاح تعمل بالتنسيق مع وزارة الصحة على تنظيم حملات توعية حول مرض السل باستمرار، مما أدى إلى رفع الوعي والوقاية من المرض. وأفاد مدير مراقبة الأمراض المعدية بوزارة الصحة الدكتور رائد برهاني أن حوالي 30 ألف شخص يصابون سنويا بالسل على مستوى العالم، ويتوفى منهم أكثر من 3000 شخص، كما تم تسجيل أكثر من 20 ألف حالة إصابة بالبلاد من عام 2014 وحتى 2023. شفي منهم أكثر من 19 ألف مواطن في الفترة المذكورة. وأشار ممثل منظمة الصحة الدولية الدكتور نانسو إفريم إلى أن إريتريا حققت الهدف العالمي في معدل الشفاء منه ضمن جهود التخلص من مرض السل بفضل التفاني الذي تعمل عليه جاهدة. وتم تقديم مواد فنية تستعرض المناسبة إلى جانب مسابقة للمعلومات العامة. يذكر أن 24 من مارس يوم السل العالمي يذكر للمرة 43 على مستوى العالم و28 على مستوى البلاد. قام أكثر من 600 من طلاب مدرسة والدة أبو الدماريام الثانوية بعصب بزيارة المواقع التاريخية يومي 21 و22 من مارس الجاري، هدفة الزيارة للوصول إلى الجبهات والدفاعات التي هزمت فيها قوات الدفاع الإريترية قوات غزو الويانة، خاصة دفاعات بوري ودحتم، مصحوبة بشرح الحروب التي شهدتها هذه الدفاعات والبطولات التي قام بها الجيش الإريتري خلال حملات الغزو الثلاثة الفاشلة. وأوضح العقيد ميكائيل تخلسنبت للطلاب أهم مراحل الحروب التي استهدفت تلك الجبهات للتعدي على السيادة والاستيلاء على الأراضي الإريترية بالغزو المكشوف والمتموج للعدو الذي تمت هزيمته، والدفاع عن كل شبر من الوطن بصمود قوات الدفاع الباسلة المتحلية بالوطنية والتفاني وجاهزية الدفاع عن الوطن حتى الموت. كما أضاف مقدمو الشرح الآخرون صد العدو الذي حاول الخداع باستغلال تراجع قواتنا من المناطق الخالية من السلاح بحسب مناشدة الاتحاد الإفريقي بالتقدم إليها
وبأنه قهر قبل إحراز أي تقدم أو توغل في المنطقة نتيجة بطولة الجيش الأبي لإريتريا. وتشير الوثائق التاريخية تجاهل الغزو اللياني للمبادرة الدولية لوقف الحرب وشن هجوم للسيطرة على ميناء ومدينة عصب من الثالث حتى 12 من يونيو من عام 2000، إلا أن العدو خسر أرواح 4125 جندي وجرح 7110 آخرون، إلى جانب احتراق 7 دبابات من عتاده العسكري. وعبر الطلاب لوكالة الأنباء الإريترية عن فخرهم لزيارة المواقع التاريخية والاستماع لتاريخ البطولات والصمود الوطني، مشيرين إلى أهمية مثل هذه الأنشطة وطنيا. أكد المدراء الإداريون والتنفيذيون والأعيان الذين تم انتخابهم في العملية الانتخابية التي أقيمت من 25 من فبراير الماضي حتى 23 من مارس الجاري في جميع مديريات الإقليم التي تضم 82 إدارة ضاحية بالإقليم الأوسط بأنهم سيبذلون كل ما بوسعهم. وأوصى مدراء المديريات في الكلمات التي ألقوها بمناسبة ختام انتخابات المدراء الإداريين والمدراء التنفيذيين المنتخبين بالاجتهاد وتحمل المسؤولية في إنجاح البرامج الإدارية والتنموية على حد سواء. وأفادت الأنباء الواردة من إدارة الإقليم أن 35% من أصل 165 مدير إداري وتنفيذي وأعيان قرى الذين تم انتخابهم من النساء، ما يشير إلى نسبة نمو ب 2% من عملية الانتخاب السابقة، بالإضافة إلى انتخاب 305 مواطن ليخدموا كأعيان للقرى المتوزعة في 16 مديرية على مستوى الإقليم. نظم فرع الاتحاد الوطني للشباب والطلبة في الإقليم الجنوبي أسبوع التنظيمات الشبابية في 12 مديرية في الفترة من 4 إلى 21 من مارس تحت شعار سلاحنا الوعي وهدفنا التنمية المستدامة. تضمن الأسبوع مسابقات فنية ومعرفية ومعارض للابتكار والحرف وتشجيع الطلاب المتفوقين. وقال مسؤول الفرع السيد قرماي قبرو إن الهدف هو تشجيع الشباب على تطوير مهاراتهم بروح تنافسية، مشيرا إلى مشاركة نحو 6000 شاب في الأسبوع الشبابي. وأوضح المشاركون إنه ينبغي توسيع البرنامج إلى ما هو أبعد من الجانب التنافسي باعتباره أرضية لتشجيع الطلاب المتفوقين ومساعدة المشاركين في الفنون والابتكار على تنمية هواياتهم. وأكد مدراء المديريات على العمل مع الاتحاد الوطني للشباب والطلبة لتنفيذ برامج مستمرة وفعالة لبناء شباب يتميز بالوطنية وحب العمل والتعليم ويحافظ على قيم وطنه ومجتمعه. في غضون ذلك اختتمت يوم 22 من مارس على شكل مهرجان المسابقات الداخلية التي قام بها طلاب 25 مدرسة في مديرية عد قيح. وتخلل الحفل مسابقات رياضية وعروض ثقافية وعروض فنية وابتكارات، وتم توزيع الجوائز النقدية والكأس على الفائزين من المدارس والطلاب الأفراد. استشهد المناضل أحمد محمد سعيد شنيتي عضو وزارة الشؤون الخارجية في 23 من مارس عن عمر ناهز 74 عاما جراء مرض ألم به. التحق الشهيد أحمد محمد سعيد شنيتي بصفوف جبهة تحرير إريتريا في عام 1968 وناضل حتى سبتمبر من عام 1969 بمختلف مستويات المسؤولية حتى المسؤول طبي لسرية، ثم التحق بصفوف الجبهة الشعبية لتحرير إريتريا في ديسمبر من عام 1970. ناضل الشهيد بصفوف الجبهة الشعبية وصولا إلى مستوى قائد كتيبة حتى عام 1986، ثم انتقل إلى مكتب الجبهة الشعبية بكسلة كنائب رئيس المكتب من عام 1987 وحتى 1991، ثم عمل في السلك الدبلوماسي من عام 94 وحتى 2001 بصفة قنصل إريتريا بجدة، ثم مدير عام الشؤون القنصلية بوزارة الخارجية منذ يوليو من عام 2003. المناضل أحمد محمد سعيد شنيتي رب أسرة وأب لابن واحد، وستقام مراسم الدفن يوم غد الثلاثاء 25 من مارس ب12 ظهرا بمقبرة الشهداء بأسمرة. وتعرب وزارة الخارجية عن بالغ حزنها لاستشهاد المناضل أحمد محمد سعيد شنيتي وتعزي ذويه وزملائه ومن عمل معه. كما استشهد المناضل نور حسين محمد فقي الملقب بود محمد اليوم 24 من مارس عن عمر ناهز 74 عاما جراء مرض ألم به.
التحق الشهيد نور حسين محمد بصفوف الجبهة الشعبية لتحرير إريتريا في عام 1975، وناضل في جهاز الاتصالات الثورية داخل وخارج البلاد حتى عام 1991. ثم عمل أولا بوزارة الخارجية في سوريا ولبنان ودول أخرى بصفة مسؤول الشؤون القنصلية والجاليات، بالإضافة إلى قسم الاتصالات بمكتب الرئيس. وستقام مراسم الدفن يوم غد الثلاثاء 5 مارس في 12 ظهرا بمقبرة الشهداء بأسمرة. ويعرب مكتب الرئيس عن بالغ حزنه لاستشهاد المناضل نور حسين محمد فقي، ويعزي زويه وزملائه ومن عمل معه. بعد الفاصل سادتي أعود بالأخبار الخارجية. يلتقي وفد أمريكي مع مسؤولين روس في العاصمة السعودية لإجراء محادثات تهدف إلى إحراز تقدم نحو وقف إطلاق النار في البحر الأسود وإنهاء الحرب في أوكرانيا، وذلك بعد المناقشات التي أجراها الوفد الأمريكي مع دبلوماسيين من أوكرانيا. وقد وصف وزير الدفاع الأوكراني روستوم عمروف تلك المحادثات بأنها كانت مثمرة وهادفة، وركزت على مناقشة قطاع الطاقة. وأفاد مصدر مطلع على الخطط الأمريكية تجاه المحادثات بأن الوفد الأمريكي يقوده أندرو بيك مسؤول الشؤون الأوروبية في مجلس الأمن القومي، ومايكل أنتون كبير موظفي تخطيط السياسات بالخارجية. ويقول البيت الأبيض إن الهدف من تلك المحادثات هو التوصل إلى وقف إطلاق النار في البحر الأسود للسماح بحرية حركة الملاحة. التقى السيناتور الجمهوري الأمريكي ستيف داينس برئيس مجلس الدولة الصيني رئيس الوزراء لي تشيانغ في بكين في أول زيارة لعضو في الكونغرس للصين منذ تولي الرئيس الأمريكي دونالد ترامب منصبه في يناير. وداينس مؤيد قوي لترامب وعضو في لجنة العلاقات بالخارجية بمجلس الشيوخ، وشارك بشكل كبير في المفاوضات التجارية بين الولايات المتحدة والصين خلال ولاية ترامب الأولى، وقام برحلات متعددة إلى الصين بصفته عضوا في مجلس الشيوخ. وحضر اللقاء إلى جانب داينس 7 مسؤولين تنفيذيين أمريكيين، وجاء بعد قمة سنوية للأعمال في العاصمة الصينية بمشاركة رؤساء تنفيذيين أجانب كبار. وتسعى بكين إلى حوار رفيع المستوى مع الإدارة الجديدة وإلى جذب الاستثمارات الأجنبية على أمل تعويض أثر ضغوط الرسوم الجمركية الأمريكية وتباطؤ اقتصادها المحلي. أعلنت أستراليا أنها تسلمت أول دفعة من منظومة هايمارس الصاروخية المتنقلة، والتي من شأنها تغيير قواعد اللعبة في ساحة المعركة على حد وصفها. وأعلنت الحكومة في ذلك الوقت أنها ستنفق 1.6 مليار دولار أسترالي لتسريع تسلم المنظومة الصاروخية المتحركة. وكشفت الحكومة في بيان عن وصول أول مركبتي هايمارس من أصل 42 مركبة من الولايات المتحدة، معتبرة أن من شأن ذلك تغيير قواعد اللعبة وتعزيز الأمن في أستراليا والمنطقة. وقال وزير الدفاع الأسترالي ريتشارد مارليس: نقوم باستثمارات قياسية لضمان حصول قوات الدفاع الأسترالية على القدرات التي تحتاجها للحفاظ على سلامة الأستراليين. وكجزء من استراتيجية الردع التي تنتهجها، التزمت أستراليا بتجهيز قواتها البحرية بغواصات تعمل بالطاقة النووية ويمكن أن تطلق لشغات من صواريخ كروز. رفضت المحكمة الدستورية في كوريا الجنوبية قرار عزل رئيس الوزراء هان دوك سو، وأمرت بإعادته إلى منصبه رئيسا مؤقتا وفق وكالة يونهاب للأنباء، بانتظار البتة بمصير الرئيس الحالي يون سوك يول الذي يواجه العزل أيضا. وذكرت وكالة يونهاب أن قرار عزل هان رفض بغالبية 5 أصوات مقابل صوت واحد من قضاة المحكمة 8، في حين صوت قاضيان على رفض قرار العزل بالمطلق. ويعد الحكم أحدث تطور في الأزمة السياسية المعقدة في كوريا الجنوبية، التي بدأت إثر محاولة يون فرض الأحكام العرفية في 3 ديسمبر الماضي. في الختام سادتي إلى حضراتكم تذكير بأبرز العناوين. الرئيس سياس يستقبل وزير الشؤون الخارجية العماني.
إحياء 24 من مارس يوم السلة العالمي بأسمرة على مستوى الوطن. طلاب المرحلة الثانوية في عصب يقومون بزيارة المواقع التاريخية. محادثات أمريكية روسية بالسعودية بعد نقاش مثمر مع الأوكرانيين. سيناتور مؤيد لترامب يلتقي رئيس وزراء الصين في بكين. والجيش الأسترالي يتسلم منظومة صاروخية أمريكية بعيدة المدى. انتهت نشرة الأخبار قدمتها لحضراتكم من الفضائية الإريترية. شكرا لمتابعتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.